السلام عليكم. قبل ما نبداو القصه ديال اليوم بغيت نوجه احر التعازي للعائلات اللي فقدوا اسر ديالهم، الاحباب ديالهم في الزلزال اللي وقع في المنطقه ديال الحوز. فالله يرحم المفقودين اللي هما ولاد بلادنا خوتنا واللي بقى فينا الحال بزاف على الموت ديالهم. كنتمناهم الله يصبر الاسر ديالهم، والجرحى الله يشافيهم. وكنشكر كل من ساهم من قريب او بعيد في المساعدات الانسانيه اللي تقدموا للاخوان ديالنا. فإنا لله وانا اليه راجعون. مصيبه ديالنا مصيبه وحده. هادشي اللي وقع ليا كان هو السبب في الصمت ديالي لمده ديال عام ونص. ما كندوي، ما كنتكلم، كنهضر غير بالاشاره، وكنتبع حصص عن طبيب نفساني من بعد ما وقعت ليا هاد الصدمه واللي غيرات ليا حياتي. القصه اللي غنعاود لكم اليوم على واحد السيد المهنه ديالو شيفور ديال طاكسي كبير، واللي غنسميوه بوجمع، واللي غنعاودها لكم بلسانو كيف ما عاودها هو. في عمري 38 عام، شيفور ديال طاكسي كبير، واب ديال وليد وبنيه حاليا. وهادشي اللي غنعاود لكم طرا ليا في الطريق ما بين قلعه الصراغنه ودمنات، وبالضبط في العطاويه. تقريبا دابا شي 5 سنين. كنت غادي بواحد العائله تلاقيت بها حدا محطه ولاد زيان، المحطه الطرقيه اللي في الدار البيضاء. صراحه انا كنت غادي غير لداري، ولكن شفتهم مساكن واقفين وتقلين كيطلبوا كيزاوقوا عافاك وقف. وقفت لهم. وكثر من هادشي اللي خلاني نتعاطف معاهم بزاف هو انه كنت عارف باللي ديك الساعه الكيران دايرين اضراب. ما علينا، تفاهمت معاهم على الثمن، هزيتهم شدينا الطريق مع ديك 9 ونص ديال الليل. هي هذيك الاب ديالهم جالس حدايا قدام، كنهضر انا وياه، كنديو نجيبو في الهضره، والام وبناتها جالسين اللور. الطريق كامله وحنا غاديين ناشطين فرحانين مقشبين. واحد الوقيته وصلنا لواحد الدوار كيقولوا ليه ولاد صالح. تما قال لي الاب ديالهم وقف عافاك وقف، نقضي واحد الغرض، واحد السيد نوصل ليه غير واحد الامانه بالزربه ونجي، ما غنتعطلش، عندي 4 ساعات وغادي نرجع. وانا على نيتي قلت ليه واخا ما كاينش شي مشكل، غير عافاك ما تعطلش، راني باغي نرجع لداري. صافي هذيك بقيت مع مرته وبناته في الطاكسي، وباش نتوانس بما جا الاب ديال العائله قررت انني نزيد شويه في الراديو نسمع شويه القران. ومره كنشوف في الريتروفيزور واش جاي شي واحد من مورايا. شويه لحت عيني على السيده وبناتها كيبانوا ليا ساقلين من بعد ما كانوا محيحين وناشطين. وباش نهرس داك الصمت سولتهم، قلت لهم واش السيد اللي مشى عنده ساكن غير هنا قريب ولا بعيد شويه؟ ما جاوبونيش. تلافت عندهم لقيتهم كيشوفوا فيا واحد الشوفه ماضيه كتخلع. هذيك الساعه قلت وقيلا ما سمعونيش، نقصت شويه في الراديو وعاودت سولتهم، ولكن والو، باقا نفس الشوفه نفس السكته. انا بالاحراج درت واحد الضحكه صفراء ودرت وجبت قرعه ديال الماء وبديت كنشرب فيها. انا كنشرب في الماء قالت لي بنتهم بابا راه ما غاديش يرجع، راه غاكذب عليك. وثيقوا بيا فاش قالتها بديك الطريقه، حيت هي غير دريه صغيره قالتها بديك الطريقه وهي ثقه في راسها، خلات واحد الرعب يسكن قلبي وزادت الخلعه، ومن موراها بقاو ساكتين. قلت ليها كيفاش بديك الضحكه الصفراء. ديك الساعه لاحت عيني في الروتروفيزور باش نشوفهم عاوتاني، حتى كتبان ليا البنت الصغيره ولات هي الوسطانيه، الكبيره على اليسار والام على اليمين، وكتاكل في شي حاجه بواحد الطريقه مزروبه وكتخلع. صافي ديك الساعه بديت كنتخربق وراسي بدا كيدور عليا، حيت كنشوف راسي موقف الطاكسي في البيست حاضي، حيت كاين الظلام حاضي لي يجيو الشفاره والخلا والقيفار. ديك الساعه بديت كندير راسي بحال كنغني شويه، بحال زعما كاع مسوق بما جا الوالد ديالو، وما بقيتش قاد نشوف اللور. واحد شويه شفت المكانه كيبان لي السيد تعطل بزاف، يلا غادي ننزل باش نشوف واش جاي. كنحس بشي واحد بحال كينغز ليا في ظهري. فاش درت باش نشوف ويدفل عليا امهم وكتغوت بالجهد، كتقول لي سير بعد منا، اش بغيتي عندنا، خرجتي علينا، عطينا اتساع، عجبك الحال دابا؟ انا ديك الساعه مشى ليا الشوف وجاتني واحد الدوخه. فاش رجعت الوعي ديالي حليت الباب بالجهد باش نخرج ونجرهم نخرجهم ونهرب في حالياتي. مع غادي نحل الباب كنتصدم، ما كاين حتى شي واحد في الطاكسي. اخوتي وربي شاهد عليا الا فشلت وطحت على ركابيه وبقيت كنبكي. ديك الساعه حاولت نتماسك في راسي، رجعت للطاكسي، الدوخه ما عرفت كيفاش نديماريه، كيفاش نسوق، حتى من الطريق تلفت عليها. قلت بسم الله وحاولت نثبت راسي وشديت الطريق وكسيريت بواحد السرعه خياليه. وانا غادي مكسيري في ديك البيست حتى كتبان لي الطريق ديال الكودرون، شديتها وكسيريت واخا انا ما عارفش ديك الطريق فين كدي. انا غادي في الطريق ما كاينه حتى شي بلاكه حتى شي تشوير، ما عارفش راسي فين غادي، حتى كيبان لي الباراج ديال الجدارميه على اليمين. تخيلوا معايا شداتني واحد الفرحه وحسيت بواحد الامان. قلت صافي الحمد لله. وفاش سولتهم قلت لهم الله يخليكم فين انا دابا، قالوا لي انت راك في واحد المنطقه سميتها الجواله. ديك الساعه لي جوندارم شافوني كلي كنقفقف مخلوع وجهي صفر، قالوا لي ما تخاف والو. وانا ديك الساعه كلي سارد. المهم نتوما فهموا.
هي هذيك وراوني الطريق، شديت الطريق نيشان حتى لكازا وانا مكسيري، ما كنشوفش في الروتروفيزور ومخدم الراديو على الجهد وغادي عافط. مع دخلت لكازا وانا نفرح، قلت الحمد لله وصلت بعدا سالم. بلاصيت في الطاكسي، سلمت على الاساس. ديك الساعه الاساس شاف فيا ويقول لي الحوايجك مقطعين وساردين، ياك لاباس اش واقع؟ وانا ديك الساعه مرفوع، ما رديت البال لا لحوايجي لا الوالو. قلت ليه الله يجزيك بخير، راني ميت بالناس حتى الصباح ونعاود لك كلشي. ديك الساعه هو يقول لي راك خلعتيني. قول لي اش وقع لك؟ انا في ديك اللحظه ما قديتش نحبس البكيه، عاود ثاني بقيت كنبكي. عنقني ويقول لي تعال غتبرك وغتعاود لي شنو واقع لك. هي هذيك، مشيت جلست حداه. الله غادي نبدا نعاود ليه، وما يبانوا لي دوك العائله دايزين من القدام في الشارع وكيشوفوا فيه وكيشيروا لي بيديهم جهتي. ما حليت عينيا كنلقى راسي في السبيطار ديال محمد الخامس، ودارين بيا العائله، امي وبا وخويا الكبير. من تما وانا مريض وكنتبع عن طبيب نفساني، كندير الرقيه الشرعيه. الحمد لله ما طراتش ليا شي حاجه خطيره في الجسد ديالي، رغم ان هذا الحدث دمرني نفسيا، ولكن كنحمد الله على كل حال. وهذه هي القصه ديالي. القصه ديالنا سالات. الا كيعجبكم هذا النوع ديال الفيديوهات كيف العاده ديروا لايك، اشتراك، فعلوا الجرس. والسلام عليكم.